إخواني الرياضيين أخواتي الرياضيات، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم معنا في لقاء جديد، ولقاء اللي نلقاو فيه مع أخبار نادي الوداد، وهذه المرة مع ابن الوداد وابن مدرسة الوداد أشرف داري. أشرف داري اللي الكل كما علم انتقل إلى فريق بريست الفرنسي، والكل يعني يقول بأن يمكن انتقال أشرف داري غيمشي على خطى إن شاء الله نور الدين نيبت اللي بدا من فريق نونت، وكانت الانطلاقة نحو البطولة البرتغالية ثم البطولة الإسبانية. وأشرف داري يملك من المؤهلات ما يؤهله لأنه يكون فعلا خير خلف لخير سلف. الكل شاهد يعني التقديم كيفاش كان، يعني التقديم الاحترافي. أولا كانت طائرة خاصة يعني لجلب اللاعب إلى فرنسا، وهذه كدار غير مع اللاعبين الكبار كما شفنا من جهة ثانية، يعني ان اللاعب مباشره بعد الوصول ديالو التقديم ديالو فكيتم الاستدعاء ديالو المقابله وديه ضد بلد الوليد. المقابله انتهت بصفر لصفر. اشرف داري اللي اول لقاء ليه وقدم عرض طيب اللي استحسنته جماهير بريست الفرنسي، وبان بان اللاعب عنده مقومات المدافع الكبير اللي جاي ان شاء الله. والكل كي يعني كما بغيتي تكون في المغرب، وسيرتو اللي تابع وليد الكراكي اللي تابع اشرف داري لا في البطوله ولا في العصبه كيأكد بان اشرف داري احسن مدافع افريقي كاين في هذه اللحظات، يعني احسن مدافع كان كيمارس في افريقيا يعني طيله هذه السنه او لا طيله تقريبا هذه السنتين او 3 سنوات الاخيره. فكما قلت يعني على النهج ديال نور الدين نيبت ان شاء الله نتمنوا ان اشرف داري يمشي. فكما قلت لقاء اللي كان ودي، ولكن شفنا مره اخرى لا غرينتا، شفنا التالق ديال اشرف داري. اشرف داري اللي ان شاء الله كنتمنوا يثبت نفسه ويدير مكانته في المنتخب المغربي، وانتقال الى محطه اخرى ان شاء الله اللي نتمنوا تكون محطه كبيره. سيرتو دابا فكاين بزاف ديال لي زوفر اللي محلولين، مجموعه من اللاعبين اللي يمكن ينتقلوا لفرق كبيره واللي محتاجين سيرتو داك البوست ديال المدافع اوسط، بهذيك لا غرينتا، بهذيك القراءه للكره، بهذيك كما كيقولوا الموتيفاسيون اللي كتكون عند اللاعب في اي لقاء. فهذا هو المطلوب في اي لاعب باش ينجح، لاعب اللي كيجتهد، لاعب اللي شفنا دائما كان يعني اللاعب الوحيد باش نكون واضحين اللي كان ريغولي يعني في العام كامل. ما عمر شي واحد انتقد اشرف داري منذ ان حمل قميص الوداد، لا احد، بالعكس الكل كان كيقول بانه لاعب جيد ولاعب اللي خصو يمشي ابعد، ولاعب اللي وكانوا كيطالبوا يعني جميع المدربين ديال المنتخب الوطني بالاستدعاء ديالو وباش يكون، حتى البعض اللي قال بانه خصو يكون اساسي. فالمستوى ديالو يقارن بمستوى اللاعبين اللي كاين في المنتخب. فبرافو مره اخرى اشرف داري، برافو صناعه بن جلون، برافو ميد ان واك، لان دائما ما يصنع ببن جلون ما يصنع بالوداد يكون ذهبا والماسا. فبرافو ومسيره موفقه ان شاء الله. نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.